كنت في جامعة الدراج هناك. رسل لنا غنوة قال هاي، قال مرنحت مرد مديس هات لك تافه جماله طبيعي تعجب كل راوي شافه. يا سلام. منها صابني مرضا جاتني منه مخافة خلت حالي زي في الزبد بتلافه. هاي كان معي ولد من اهلك المرمات وقلت له بابكر، قلت له بابكر رايك شنو؟ قال لي يرد. قلت له قلت من نفيذة وقلت عاش من شافه لها سلامنا مهرة باكر مقصافه. هذه الطلاق قبل الدرب من اللون. من العين حوزها المدينة وطافه ما همشي اللي في العين الحواري وصافه. لا ما فهم شيء لا. بابكر قال مرناحة جمال رزين عليها لطافة فريعة رطيبي فوق رجلاتها التافة. وين ما يبين سماح يظهر يشوفها يخاف نظرته لقلوب العاشقين خطافة. قلت له عن قصيدر يتكلم السبيب نسافة في المتبوري من كل النواحي جافة. يا بكر القمار ضربت ما بتترى فكرت هجر 50 للسعوب عوافة. اسمع غنوة عمي عبد العزيز ماشي عليه غنوة كافر بس. بابكر قال لي لوليت البحار النهر على صنافة أم زهرة جنان سين القمح غطافة. اي الله اكبر. قلوب الهامشين طيف الخيال ما طاف تحت نونك نواسف للطوات غسافة. قلت لهم اشتروا الصقاد النادي في جرافة تتماح معاري حصب العسافة. اي الزبناء راجعين بالقمح وأسافة غالية أسعار دولار شيك بنوك وظرافة. أي. صرف هنا ما وقفت قلت له ما فيش التقيف الزول ده قال تعجب كل راجل شاف. احنا نوزع الغنم دي للشعراء نشوف ردهم. اي رسلناها لولد من اخواننا من القليته. هذا الفقاع عبد القادر. قال ستات السماح الفطرة غير إضافة فيغاه صبا وذوق الرفيع عفافة. طيفا كان بخيل لي ملامح أوصافه سألته وقال لي من زمن طويل ما شاف. يا سلام. خطير. زول خالد عاشق كون. اي الزوجة من سامي. خماه. اي اصبر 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 الغنى ماشي. اي قال ستات السماح الفطرة غير إضافة فيغاه صبا وذوق الرفيع عفافة. طيفا كان بخيل لي ملامح أوصافه سألته وقال لي من زمن طويل ما شاف. لا اله الا الله. خيال واسع. ايوه. هاي الزول زول الصحراء ده. قلت له بريريكم زرازير العنة لفافة مضروب سيفة مهدوم من سلم وتعافى. اي فاهمة ورب جميلة علينا ما بتكافى دارسة قواعد الحظ والمجال وإنصافه. لكن دراسة. ابوي. أبوك قال تاجيج الفريدة كل سمحة خلافة فيتاهن زكا وتحكيم جمال وظرافة. ما دابين مواقعات المعاني وصافة بالغنى يا زميل الغافية ما بتتكافى. الله. عمي ده قال لي ابوك مقرش حرم داري حط لهم بقروش يعني. عمي ابو حسينه. عبد العزيز قال ما شالت غياره وبالمد اللفاف هذا العنقه المبروع وضامرها. اي زبيت العنس فوق الحدب شرافة كلت الغارب جاب شيب منه غرطة. قال جاب شيء منه عاد. الله يغني غنى مبالغه. اين النازل يا اخي؟ يا زول نازل ناس مبدعين. اي زول. اها. لا قال بابكر بابكر. الجان الجان. لا لا ابوك تاني يا فوق القنوة دي. لا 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 الجان. تخاش انا حتى بتذكر قلت له مبرع من الاخرات بعادة بتاعها محترمة وأديبة مهذبة وشفافة. كان جيت مرة يا الشيخ في قصورها ضيافة تكتب وتمضي من غير السماحة تعافى. الشيخ راه بيكتب يوم الناس الزول مفكين. الشيخ يعني هاي كمل كمل حد ما يغرض يعني بغيظ. عوض الله الفرح. ايوه. اوه مجور. عوض الله الفرح ده عنده صاحب له من الجوان دي قال لي قال لاقاني عوض الله قال لي الجان ده قال قال من جسمي ينفاح ورنتهن والنافرات في النقعة في فتحة الشعر الرواعي بيغوافي وجدت عني كبارة كان فوق القصيدة وجدت. ده الجان قالوا كذي. قال جان قال كذا قال الجان قال أو أي عوض الله الفرح قال عند صاحب لنا من الجوان دي لاقاني عوض الله قال لي الجان ده قال من جسمي ينفاح بخرنتهن والنافرات في النقعة في فتحة اي الشعر الرباعي بغوافي بيت عني تبارك عن فوق القصيدة في جد. اي قال لي قلت له اولا الشعر بوابته ما بتنسد خاص فوق الجميلات نايرات الخط. خلاني بعد التوبة تاني حالاتي انشغلت والنفور والصد. يا سلام. قال لي طيب. قلت له سمحات كلهن غاية الجمال فرق كاسين حشم توب الثبات والعبد دل العاشقين عد الكواكب عد ذات مال وعليات السيول الغرب. يا البات مان وكاليات النجوم. عبد الله صار انهد أي. النزير والبرد. يا سلام. العيد الرقابي. قال عندي غنوة دي اللي اقول لكم. يا سلام. يا سلام.